دونك السلام عليكم الدراري، كيف ما كتشوفوا ان شاء الله اليوم غادي نخدموا على لي ليميت الدراري، واختاريت لكم كيلكو اكزومبل اللي غادي نخدموا فيهم كاع لي كاد الدراري وكاع لي زاستيوس اللي غنخدموا بهم اليوم لي ليميت. دونك الدراري قبل ما نديرو هادشي غندير واحد الغابيل شويه على لي ليميت، كيفاش كنخدموا لي ليميت. لي ليميت الدراري كاين دو كاد الدراري، يا اما ليميت اكزيست يا اما ليميت نيكزيست با. دونك كل كا غادي نخدموه بوحدو. كاين ليميت ملي كتاكزيستي الدراري كيفاش كنحسبوها باغ جوج ديال لي ميثود الدراري، يا اما سوا باغ ماجوراسيون يا اما صوغ لي كوردوني بولير. ولا كانت ليميت نيكزيست با كنخدموا لي ديريكسيون. دونك كل حاجه غنخدموها دابا ونوريها لكم. بوغ لي كوردوني بولير الدراري راه اكس كناخذوا اكس ايغال بحال كنديروا واحد الشونجمون دو فاريابل اكس ايغال ار كوسينوس تيتا، و y راه كاين ار سينوس تيتا. هادو هما لي كوردوني بولير الدراري. دونك نخدموا بوغ لو بروميير كا الدراري عندنا ليميت كون اكس y طون فير 0 0 ديال x كاري موان y كاري سو x كاري بلس y كاري. دونك الا جيتي نشوفو هنا، الدراري باش نديرو اون ماجوراسيون راه مكاينش باش نديرو اون ماجوراسيون. فوالا. دونك نخدمو لي كوردوني بولير الدراري. نحاولو نخدمو لي كوردوني بولير، ما غاديش تبان لك شي حاجه. غتبقى لك دونك راه تكون عندك هنا ار كاري وهنا ار كاري لتحت، غتسامبليفي بار ار كاري وغتمشي ما يبقى لك غير كوسينوس تيتا سينوس تيتا. فوالا. يعني ما كاينش يعني ليميت نيكزيست با دراري. الا درتي لي كوردوني بولير راه ما غاديش تخرج لك الدراري. دونك الدراري نحاولوا نخدموا اول حاجه نديروا لي ديريكسيون. الدراري واحد الغومارك على لي ديريكسيون. ملي تاخذ اون ديريكسيون الدراري خصها تكون كدوز من ديك البوين. يعني فوالا حنا خدامين ليميت اون 0 0. يعني بروميير ديريكسيون مثلا ناخذ y ايكال اكس و اكس راه ايكال زيرو. يعني الا خديتي اكس ايكال زيرو تعطيك y ايكال زيرو، يعني راه كدوز من البوان زيرو زيرو. فوالا غناخدو حنا y ايكال اكس. هنا اش تعطينا؟ غتعطينا ليميت كون اكس طون فير زيرو زيرو ديال اش ديال اكس كاري عوضنا y باكس. دونك غنعوضو هنا y باكس. اكس كاري موان اكس كاري سير اكس كاري بلس اكس كاري غتعطيك زيرو. دونك هادي هي لا بروميير ليميت اللي لقينا. ندوزو الدراري نديرو اون اوتر ديريكسيون. لوطر ديريكسيون الدراري ناخدو ليميت كون اكس y طون فير زيرو زيرو. ولكن هاد المره الدراري كيبان ليا غادي ناخد واحد لوطر ديريكسيون، ناخد y ايكال زيرو. بالحق الدراري ناخد y ايكال زيرو. اكس y ناخدو ايكال زيرو، ما عنديش مشكل ناخد y ايكال زيرو حيت كيدوز من البوان y ايكال زيرو. فوالا. دونك غتعطيني هي اكس كاري موان y كاري، ولكن y ايكال زيرو دونك غتعطيني اكس كاري على اكس كاري اللي هي واحد. دونك الدراري لقيت دو ليميت ديفيرون. دونك لا ليميت كنقولوا باللي راها نيكزيست با. لا ليميت قلنا الدراري باللي راه نيكزيست با. دونك الدراري ندوزو للدوزيام كا. دونك الدوزيام كا الدراري عندنا هو اللي تكون اكس y طون فير 0 0 ديال اكس بلس y فوا سينوس 1 سور اكس كاري بلس y كاري. الا جيتي تشوف هاد الليميت راه اول حاجه غطيح لك في بالك تقدر ديرها في هاد الليميت الدراري هي تماجوري، حيت السينوس عارفينو باللي السينوس باش ماجوري بواحد. يعني باش دونك نقدروا نديروا اون ماجوراسيون. الماجوراسيون اللي غنديروا الدراري هي اكس كاري بلس y. عندنا اكس بلس y مضروب سينوس 1 سور اكس كاري بلس y كاري. ماجوري باش الدراري راه ماجوري بلس باكس بلس y. وسينوس 1 سور اكس كاري بلس y راه عوض حتى بواحد الدراري حيت ماجوري بواحد. دونك غتبقى ليا اكس بلس y ملتيبليي بار 1. دونك غتبقى ليا اكس بلس y. دونك باش بلاصه ما نحسب الليميت ديال هادي، دونك واحد القضيه عندي هنايا. دونك هادي راه اكبر من هادي، هنا اكبر من يساوي الصفر. دونك الدراري اللي بقى ليا هو نحسب الليميت ديال هادي شحال كتساوي، ونقد وندير هذيك القضيه ديال لونكادغومون. يعني عندك بحال عندك ثلاثه ديال لي سويتش دبليو في ان في ان و يو ان. الا كانت يو ان كتمشي للزيرو و في ان كتمشي للزيرو دونك راه فورسيمون دبليو في ان غتمشي حتى هي للزيرو. فوالا. دونك هادشي اللي غنديرو دابا الدراري، غنحسبوا الليميت ديال هادشي. دونك لا ليميت كون اكس y اونفير زيرو زيرو ديال اكس بلس y راه غتمشي اكس y راه غتمشي للزيرو الدراري. راه باينه حيت اكس كيمشي للزيرو y كيمشي للزيرو. فوالا. دونك غتقول لي دابخي تيوريم جوندارم ولا اللي بان لك راه باينه اصلا. دونك ملي غيمشيو هادو للزيرو الدراري دونك راه فورسيمون هادو راه غيمشيو للزيرو حتى هما. دونك لا ليميت هنا اكزيست دونك ايكال زيرو. باش درنا بالماجوراسيون. دونك لا ديرنيير ليميت الدراري سي لا ليميت كون اكس y طون فيغ 0 0 ديال x multiplié par y multiplié par ln ديال x carré plus y carré.
دونك الدراري في هاد لو كا الدراري غنحاولوا نخدموا لي كوردوني بولار. الدراري كل كا حاول نخدم لكم فيه شي حاجه. دونك نحاولوا نخدموا لي كوردوني بولار واش تخرج لينا ولا ما تخرجش لينا. ما خرجتش لينا يعني راه ليميت راه ما كايناش، يعني ندوزو لي ديريكسيون باش نبينوها فورسيمون راه ما كايناش. دونك ليميت كون اكس ايغريك طون فير 0 ديال اكس ايغريك الان ديال اكس كار بلس ايغريك كاري غتولي هي ليميت كون ار طون فير 0. درت واحد شونجون فاريابل حطيت اكس ايكال ار كوسينوس تيتا و ايغريك ايكال ار سينوس تيتا. فوالا دونك هنا الدراري غتعطيني ار كاري كوسينوس دو تيتا سينوس دو تيتا الالين. بالنسبه لتيتا دراري ما كناخذوش اون كونسيديراسيون في الليميت، ما كديما كتجيب لينا تيتا، ما كديما كتجيب. دونك ار هو اللي كيهمنا في الليميت الدراري. غتعطينا اكس كاري بلس ايغريك كاري نعملو بار كاري هنا غتبقى لنا كوسينوس كاري دو تيتا بلس سينوس كاري دو تيتا. دونك هادشي اللي عطاتنا الدراري. دونك الا جينا نشوفو الدراري شنو نقدروا نديرو في هاد الليميت. دونك الدراري اللي كنتو كتشوفو مزيان راه كوسينوس تيتا كاري بلس سينوس تيتا كاري هادشي راه ايكال 1. دونك غتبقى لينا هي الليميت كون ار طون فير 0 ديال ار كاري كوسينوس تيتا سينوس تيتا مضروبه في الالين ديال ار كاري. دونك الدراري بحال هاد ار كاري تجيبو لهنايا غتعطيك بحال هي الليميت، غتعطيك هي ديك الليميت اللي معروفه اوزيال ديال اكس كاري مثلا الين اكس كاري، حيت عندنا هنا اكس كاري الين اكس كاري بحال هي اكس الين اكس دونك ايكال 0 دراري. دونك هاد لا ليميت راها ايكال 0. دونك نتمنى تكونوا استفدتوا مزيان في هادشي اللي درنا اليوم الدراري. دونك نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله باش نخدموا الدراري لا كونتينيتي ديال فونكسيون ا بليزيور فاريابل. وان شاء الله الدراري مازال نخدموا بزاف ديال لي زيكزارسيس في ليميت ولي كورب دو نيفو الدراري ولي زونسومبل ديفينيسيون ان شاء الله تتشدوا هادشي مزيان. دونك بون كوراج ا توس.